سلام تعني هبلي كوراتن فتواتن تخطات مدف سابوين تايمس لمون كم تلمود نسع زحرنا يوم حصرتن اوان ونزلنا مزينات حزنا لكم مسيرالنا ننسانا يمكن تالكم نعدم فلما عندنا تطم نباهم كنبل عزازي سراوي تقراي سالا صمدو حلونا نوح اسن مقبار عب صبو كنتات نركب كبل تقيسو بزرزر ان ملكتو قدايك خوانيوم قبزي عب قدايك ايح بحري عب قون ايرترا كمتخون عرقاقيسا عب زو قدايون توساخي زرزر حابريتاك حلونا يوم عالم لخاوي معاخن زينا زخونا IOL امونغو ايتو ايرترا زرلو منكس اسا عب جافكينات بزيح كبل سفح زبالتنتان حيز وزيلو تمساسالي زرزر حبريتاك هلونا يوم مغشا ايتا جيتاچو ردان امباسادر ريدوان حسين عملكيتوم حدا ميسترو حبريتا وصيلوم ازي كمزيلو اندحالو ودما ديمقراطياو ودب عفار قيح بحريم ابلعلي السرعات قدف متقعت مجمارو ارغاغيصلو توسخ زرزر حبريتاك هلونا يوم لايك كومنت شير سبسكرايب مغبارين زنقع ببزلنا يو سناي صانحيت كبرلنا جبسي مس قداي قيح بحر تتحيزو أبغون إيرترا كم زخونته تقيسا منيستري قدات وصا جبس زخونة بادر عبد اللاتم عبز قدا عمل كتاب زرقو حسف حزبلت سبساب كم زي تقيسا قداي قيح بحري سبوانا اللو كبل تقيسلهم قداي قيح بحري سبوانا اللو زون أبي مواسم قيح بحر زركبو حاقراتيم زونن زي تفلالي وصانا نمحلافون بحتا وحلاف النزل ومحاقرات نسومين كبل تقيسلهم كابزو وصاقن عبك ايح بحري بحيلك انقصاص زفتن حيل انت خاليوغن قبصي كم زي تعقاسويم مينستري قدات وصاق قبص زخونم بادر عبدالياتي زتقسم مس إيتوبيا مس قداي روا عبه كبير وتت تركب قبصي قاب قرب عوان جميرو دما مس إيرترا ستم ركب بمفتر عبل على إيتوبيا تعط محدار مقصالة زفلتيم بفلاي إيتوبيا بر بحر كركب لنا زبل من قصاص مجمارا سيعبم كايرو مس سومالين إيرتران تمرت بمفتر عبل على إيتوبيا سافح استفحال الدبلوماسية صوتات كتحدر كيلايا وعلى قوى الصومالي قابل سلستياو تمرت وعلى انت سحبت ركب إيرتران قبس انقنت تناخرو بمقصال كايح بحري دحننا تو حساب مقبر بحبر مسرح قصيلهم يركبون أبال حاجرات بريكس هيبو تنتان حزب بموصع زفلت IOL زتب حالة مربب حبريتا مونغو إيتو إيرترا ناب كبير كوينات كمرح زخل وطرنا جيسو كمزر كبتغيسو تمربب حبريتا حزب وابزوص أسف حزب تنتان كمزر تقسم بوغان كلت يوم حاجرات زر زلو حدشت معبالتات مونغو كلت يوم حاجر كوينات سيترف كمزم سلو تغيسو بفلاي بعنفت ميديان بروباغاندان زر زلو من كسعاسات عبي مونغو كلت يوم وغانات لو وترم سماي كم زعرق زملختي قبل زي تقاسه IOL كابزي بتوسخون عبدو بإيتو إيرترا زر زلو ناي سراويت خونا ناي أصوارات من قصقاس انترم كلت يوم حيلتات نابكينات نمئتو عبجاف كم زبطهم زملختي قبل تغيسلهم بحفشا كلت يوم حاقرات نابكينات مزاعتو نزوبا قرن أفريقا كبير حرقا قوون كم زخل IOL زي تقاسه انتخون باقو اتوتري نابزخفا كوينات قدم مئتو ساقطي عبيت خاقرات عالمن تكالات عالمنا وصانا بزخون بالكي بزيح كم زركبه تغيسلهم كلتش عن 10 شمونتن بعد قصاصرا معرابوين عمانغو إيتوبيان إيرتران زتبس حسم معنت كلت يوم حاقرات نلعل عيسر عمد زنبرا كبير متفنان كسكن كم زقابرو زخاقرم IOL نزي مسموخوان تتحيزو قدما منستر دكتور أبي أحمد ناي السلام نوبل تشلام كخون كم زخاله اتسابسابه وزيخو يتزخاقر يخون مبار عمانغو إيرتران إيتوبيان استبس حنا السلام سمم معنت عبد علي تقراي كوينات نخول لعمخنيات كم زنبرا زتقس اتسابسابم عبي بريتوريان نتخوينات اتاونو بالزي تبس حسم معنت كن ني إيرترا زقلل بمنبارم منقست إيرترا بترق وطاق إلي كبلي تقسم كابت وان جمير دما ركب إيتو إيرترا اند حرفة كم زمسم IOL يزخاخرم زي حرفة فركب اند حادرا ناب زخفة وطرندات تقاقرم عبجاف كوينات كم زبسحون زتقس تسابساب بفلاي دما منقست إيتوبيا دحر مقنصال إيرترا سانو بر بحر داقم نمركب زجمرو من قصقاسم توطري كقوحار كم زقابرو تغيسلهم
قبل على إيرترا وتهدروا سجمت موساد جميرة كبله ديمقراصا ودب عفار قيح بحري قليسهم أنصار إيرترا نعمتها طابع بريتاو قالس كم تنحزن قرالو إذا حيلزم عبا كل العفار بحجز منجست إثيوبيا سفيح وتهدروا سلطنة كوسد حرمس نحن قبل على إيرترا سرعة تقدف سجمت موساد جميرة كبل تغيسلهم قابزي بتوسخي أتو دباب زرقحو مقلس أقار سراوي تطعيمنا كابن نفن ومتقعتي بتوسخي بحيل بحر بيلنا النفن ومتقعتي كهلي كبل تغيسلهم نزا حلفو سلسة أوارح ون وتهدروا تعليم كوسدو صنحو حيلتاتو كم زمرقم وسيخو تغيسلهم بفلاي دما قاس نقاس كايدا بزخل كبير كوينات حاويسهم بدباين اوبريشن كفنو نزخولو متقعتات اخل وتهدروا سلطنا زيتو خابم سراويت آسلتنا آمريقا كبليم ديمقراسا ودب عفار قيح بحري زيت غسم قاب إذا حلفك أدام جمير ون أنصار سرعة دفع متقعت مجمارو زتغسا انتخون اسكو عسمره وتهدروا سقوم تكوسر زخل عقمين فاتير الله قبل تغيسلهم تحايلي آبس نسرعات مرقو دمم إيرترا حراكا وزيزبل قوام ولا كوان تحازم بانديرا إيتوبيا حيزو مسمر آيتا تحيزو كن ببركز زبالو عقالات علامو آب عين ترطارقاتو كم زخاله تتغيسلهم ازي كم زيلون دخلو بايتا جيتا چوردان أمباسادر ريدوان حسين زتمرحلو قجلم آبدو بإيتو إيرترا نزقابرو من قصاص عمل كيتو حدا ميسترو حبريتا وزيلهم نايت مقشاك عند علامات منجست إثيوبيا كهانصون زحسبه وتهدروا معسكر أدلا يستبحال حسابن مرداتا نمكاب زعلم مخانو تتغيسلهم عبت خبابي بفلا أو جنبار بوريم منجست إثيوبيا عبي يستبحال وتهدروا معسكر نمهنة تلمكام زلو استقلس انتخون ايتاقيتا چوردان أمباسادر ريدوان حسين زركبهم لعلوت عززت سراويت مكلخال إثيوبيا نأتي بوغن منجست إثيوبيا زيتت حازم مدبن مفصام زخل دهس أسكام زكايديو زتقلس تعليمنا أتناخيرنا نقصر لزلنا بحتة مخنيته سألتي سلزلونا يكبل عزازي أرمي 10 شعات تغيسوم عزازي أرمي 10 شعات زخونا كوناليل تادسة قبر مريم كم زتغسم قابل سألين الزمس زخون يكون حدقا نمي مكالت زخل تعليم مكياد أقداسي كبل تغيسلهم كاب صلاة كندحن تخوينا تعليمنا متنخار فاتسيمو نصبح زي بحالقزعيو مخوانيو زتقسم دحر حزيبو وغنام حران إيرتران كمس زخل حدقا إلن كبل زتقسم تكون ريل أبز حزوان بحتاو صلاينا بلتقنا كبل تغيسلهم سلازي هلونا ناخونا حتو هزبنا نمملاس تعليمنا أتنخيرنا مقصال فاتسيمو ندحر زين ولالو قداي كبل وسيخم أرقاقيسو أبوسيو بتكنولوجي بخبر تبرتات بهزب مزحي كنودك بنا هاي بللو عين ودعنا تمسك عين قو يفتو يسلو كم قدم يكون كم تحالفات التشير 10 سلسل أيكون اللومي نصمون كم ترايشعو أيكونو تبتاتي نويو كلن كلات زبالا حبيرهم مسيونا لو كلن كلات زبالا حبيرهم كمس أيخلا بحدا بس ننبعلهم أبو قالوا أم حرا كورك مسألنا أيخل نقدم أبعل زولك عرك خلالوت حدا مس إرتراز نورم عركنة تبتيسيو إرترا بزي مسجن عنا خاطو أيخلن قداس صمدو بزبل زغون حساب حزب أبزقبر ركب هذا درجة بس يحلو مستقرأ